السلام عليكم وتحية طيبة كاع المغاربة اللي في الجوار واللي في الدريبه، وما نساوش la famille والاقارب، وتحية من المملكة المغربية الى جميع الدول العربيه. والحلقة ديال اليوم حلقة spéciale كدوي على l'imprimante، على la panne ديال ال bourrage papier. وما تقولش ليا ما كطيحش في ال bourrage papier، كلشي كيطيح في ال bourrage papier. ها انت طحتي في ال bourrage papier، فهمتي؟ داكشي علاش قررت ندير لكم حلقة على ال bourrage papier. كاينين ثلاثة الاسباب اللي كيديروا bourrage papier. اولا ال qualité ديال الوراق، الا كانت ال qualité ناقصه من الاحسن ما ديرهاش، او لا تبقى تسرح في الاوراق مزيان. واخا تكون ال qualité مزيانه خصك الاوراق تسرحهم مزيان. ثاني حاجة pick-up rouleau، المشكل ديال pick-up rouleau او ال platen، واحد ال rouleau كيكون صغير هو اللي كيدور الورقة، سواء من الباك 1 ولا الباك 2 ولا على حسب ال tiroir اللي داير فيه انت ال papier. وثالث حاجة اللي هو السويتشه. تقول لي شنو هي السويتشه عاوتاني؟ هاد السويتشه هادي غادي نشرحها لك في الفيديو اللي غتشوف معايا دابا في واحد l'imprimante Ricoh 201. باش ما نطولش لكم بزاف دوزوا معايا ال pratique. كيف ما كتشوفوا معايا هاد ال message هذا كاينين ثلاثة الحوايج. اول حاجة كنحل هادي كنلقى هاد الورقة ديال ال bourrage، ولكن واخا كنحيدها كتعاود تصير. كنقلب هاد السويتشه هادي واش مهرسه. السويتشه هادي راه كتبدل كامل، الا ما كانش هادي ما عمرها غادي ديك الورقة باش غادي تخرج. ثاني حاجة كنشوف هاد ال platen، كنحيد هاد الورقة غير بشوية غير بشوية باش ما يتقطعش ليا شي طريف ودير bourrage. ثاني حاجة كنحل هاد ال vis هاد ال vis خصني نحلو باش نخدم على راحتي. كنشد هادي غير بشوية وكنحاول نحلها من هنا ونخرجها شوف باش نخدم على راحتي. دابا كنقلب هنا واش هادي الا كانت ما ممسوحاش مزيان حتى هي راه دير هاد المشكل. كنحل هاد الباك كامل، نجر هاد الباك نخرجو كامل. ثاني حاجة كنقلب هنا ال switch، هاد ال switch راه ضروري الا مشات تتهرسات، الا وقع لكم شي bourrage حاولوا تخرجوا غير بشوية. ملي كن vérifier هادشي وكنلقى الامور هي هاديك، donc كنعاود نسد هاديك، نعاود نرجع هادشي بلاصتو. ال switch الا لقيتوها مهرسه راه الثمن ديالها داير شي 150 درهم حتى ل 200 درهم، باش غيحيدها لك من la machine، يعني ما كتجيش غير بوحدها. donc نديرو دابا واحد التجربة. هنا ما كاينه حتى شي ورقة نصيبها، وريني الورقة كتخرج. ايوا سيدنا كي جاكم الشرح؟ قضية سهلة خاصنا شوية التركيز، حيت راه من المشكل صغير يقدر يولي كبير. ولتعم الافادة عليكم بال partage يا السادة.